هيا بابا نجيب لك قهوتك. لا لا لا، ما يسالش يا امي، كمل قهوتك انت قبل. هيا اقعد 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 خويا اقعد. هيا بابا نجيب لك قهوتك. لا لا لا، ما يسالش يا امي، كمل قهوتك انت قبل. هيا اقعد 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 خويا اقعد. صح الحمام يا بابا، ان شاء الله حمام العرس يا خويا. الله الله، كمل يا بابا كمل، خمسة وخميس على ولدي حوته. صباح الخير يا خويا. امي يا بابا، يا موسك يا خويا، يجي. احكي لنا شكون. عندي كيف اللي حاجة هكا لازم نعملها، ما نسيها. كي لطف حكينا وبعد ذكرها. باهي باهي يا سيدي بالسيدي، السيد هذا كان قبل دجاجة. كان دجاجة؟ لا أمي تستنى في الدجاجة للفطور لازم نسالها. شنو هي الريحة هذه؟ اللوبيا. والله حيت اللوبيا بيتزا. يا اخي اسبوعي القصعه بتاع البارابول هي هلال سيدي رمضان. سيدي رمضان بعد غدوه توا بركة الجاره نتاع ال quatrième قالت لي سمعت من الاذاعة. اي ان شاء الله رمضانكم مبروك. يا خويا انا الافلام هذوما اللي توجع الراس ما نجمهمش، صعب عليا يا خويا. تبعته وشيء ما فهمت شيء، لا راهو عاودته وباقي شيء. تعرف شنو هي الافلام اللي تلزمك انت؟ هي الصور المتحركة. نجيبك Le Roi Lion. لا لا هذاك تفرجت فيه. كثر ربي كمل الافلام هذا. تعرفوا Matrix؟ شنو هذا Matrix؟ فيلم يحكي عليك انت؟ لا سموني عن Matrix. شو بربي ما هزيتش زينب معايا ولا البنات، ولا تصور كان حكيت لامي وكبشت فيا تقول لي نمشي معاك. ماك تعرف على وليدها اسبوع. جاب ربي. هي والفيلم؟ الفيلم تعرف باجي باللي باش نبيعها، باللي باش نبيعها خسر فيها. باش تبيعها؟ صار انت ماكش متحير على نتيجة اماني؟ قل لي ناوي تشتري كرهبة جديدة؟ بربي يا باجي زي متفديك بتاعك قال لي نشري كرهبة جديدة. انا نقول لك مش نبيع كرهبتي على خاطر اخوك تعب. بلا راجتها برشا خطايا. ما نعرفش بصراحة، ما سألتش. مالا راهو راس مالك مشى في العفس. يظهر لك فلوسي فلوس حلال. عندي نيتي ياسر مقعمزه. حاولت لا غرب كي نلقى هكا accident في ثنيه ماذا بيا نجري للحطبه، اما كي نسمع عركة ما بين الجيران لا تمسمر في البركون باش نتفرج ونتمتع. قاعد في راحة من بالي، في راحة من عقلي، ونقوم نبدا نتكلم. عندي برشا كلام زايد. ها؟ يا غنية لطيفة. اي زبطني تدو من البورتابلو. الغناء ولا صبة مازلت نسمع. تنجم تصب الغناء، تنجم تصب تصاور كليبات. قالت لي تدو ثم تليفونات تنجم تجبد بهم الشينات كيما التلفزة. اسمع، صبت لك اخر الا ددو نتاعك. ملي عرس خوك وهي في بيتها ما تحبش تخرج، قد ما حاولتها باش ترجع الكوجينه تي نقصد على الاقل ترجع تاكل تشرب تتحرك شيء. شوف ملي مشيت للطبرقه حماتك يرحم والديها تبعت لي صحاين في الفطور وصحاين في العشاء. الحق ماكلتها نسيتني في الشكاشك نتاعك. باهي يا سيدي، سامحني كان لبستك بكري. لاباس يا بنتي ريت فارده واطلع من هوني يكب ساعده وجعني. لا لاباس، ما تخافش مدام، ما تخافش ما تخافش. بيجي زعما يطلعش برا زبط انت. هو جيب لي معاك كسكروت حطه في البيت نتاعك، بعد الفطور ما بتناكلوا خذ الباقي. مشيت معاه. جيب لي معاك كسكروت. في البيت نتاعك بعد الفطور ما بتناكلوا. يا اخي ساكش حطيت فيها هذه. أمي فضيلة هي وهزيتها الماكلة. فكرتني في الماكلة. كان ما عجبتكش ماكلة مرت خوك أو كذا بوسة الهروس والمرقاز المقلي في الكوجين. سمعتني؟ هاي رد بالك على روحك. أمي يا عمي ما زلتش نوصيك لا تجيب لي لا حوايج لا بارفان، هاوكا ماميتا تتصرف. ها؟ نعاود نخدم مرة أخرى؟ ها؟ تلوج عليها أنت يا؟ تجيب مرأة كبيرة تعاوني في القضية والكوجينة. يا بنتي يا زين. وبرازيل ما خلصش فاتورة. اعطيني فاتورة. ما هي عندك. شو عندي؟ ما رجعتها لكش انا؟ لا. الكليونات باش ما يقلقوش. تاخذ روحك تجيب لنا باكو jus دبوزه باردة. انت خفيف و jeunesse مش كيفي، وتخلي البقية عندك. لا 20 تصويت عم تبارك الله عليك. تفضل سي محمد علي. ميرسي بروفيسور اللي قبلتني في ساعة. سي اسبوعي تهنى، مادام انا هوني تهنى عليهم ومش لازم تقعد تتفقد فيهم. لا يا دكتور، لقد استرجعتها منذ مدة ويا ليته ما حصل. باهي ما نطولوهاش، أنا مستعد ندفع 350 دينار. هاي لفريات الباهية. بالله بالله. مسكنتك بلاش باش تقلقني الجيرانة. صار انت ولات البلاصة نتشرفوا يلا. انت تخدم خياطة؟ ليه؟ عرافة. عرافة. عرافة لله. Justement هذاك هو ال modèle de base نتاع الروتين. اسمع كلامي، انت القف روحك قبل ما بابورك يزفر، وانا نحقق لك تحدي عام كامل بلاش مرج. عام كامل مشات معك. حقا تجي معايا دقيقة قبل الختام تاع حكة البن ما حبش يتحل. حاضر شيف، SOS حكوك القهوة في خدمتكم.